perfect. طيب بدك لا عشان ما نتكلمش. اوكي يلا اوكي حلو قوي. اظبطي الزوم لو عايزه كده فتحه او خلاص اوكي حلو قوي كده تمام. كده تحفه. Okay. So now this is the final game of the African Championship. Day 4 and last day and last game between Morocco and Algeria. Morocco will be on my right and Algeria will be on my right and Morocco will be on my left. تقولي التيم مش ممكن تقولي التيم يلا الورقة اللي قدامك. Algeria team number 1 Samir, number 2 Firas, number 3 Jalal Boutajin, number 4 عبد الحليم العربي, number 5 محمد مطران, number 6 جلال شناوي. Morocco team number 1 عبد الرازق, number 2 كمال, number 3 عز الدين, number 5 حسن, number 6 بلال. Our followers asked us to comment in English and in Arabic because most of them I think don't use English, so I will speak in English and in Arabic, both languages now. بناء على طلب السادة المشاهدين لقناة إبسا الاتحاد الرياضي المصري للرياضات المكفوفين، سنقوم بالتعليق على المباراة باللغتين العربية والإنجليزية. المباراة النهائية ما بين الجزائر على اليمين والمغرب على اليسار. الفريقين بيقوموا بالإحماء. Now the teams are warming up. الجزائريين بيقولوا الجزائر بيقولوا إنجليزي فرنساوي مش فاهمين حاجة. بس الكاميرا تانية. All of us are waiting to start this game between Algeria and Morocco. For the first time for more than 25 years, I think for the first time ever, to see the final of Africa between Algeria and Morocco. المرة الأولى اللي نشاهد فيها منتخب المغرب يصعد للنهائي في تصفيات الأولمبياد. الفريق المغربي احتفل كثيرا بمباراة نصف النهائي، كانت غير متوقعة حقيقة. أنا بالنسبة لي ما عنديش مشكلة. الناس تليفونه ليه أب. الجميع في انتظار بدء المباراة النهائية.
الصوره ثابته يعني كويسه. كويسة جدا. سبحان الله لسه لحد دلوقتي ما فتحش حد لايف. ليه مكتوب على الموبايل orientation is not rotated device based. خلاص نجيب بسرعه نجيب بسرعه. بس هو شغال. انا عارف اليوم. راحت. لا لسه برضه. واحد كاتب الصورة حلوة والصوت كويس، يبقى خلاص كده يبقى نحطه زي ما احنا اوكي. عايزين. خلاص هي ممكن تكون مكتوبة بس كده كده معمول له اورينتيشن، فاهمني؟ ان شاء الله هنعلق بالعربي ان شاء الله والانجليزي. لسه لحد دلوقتي المباراه ما بدأتش. المشجعين مشجعين فريق المغرب بيحتفلوا في المدرجات. Now the Algerian team are Samir Belhouachat, Halim Al Arabi and Mohamed Mukran. تشكيل فريق الجزائر: سمير بالحويشات، حليم العربي، محمد مكران. Still not clear till now who will play this game from Morocco. يعني ما اتضحش الامر لحد دلوقتي مين هيلعب في فريق المغرب. الارقام لسه مش واضحه او الاسامي. So it's clear now. Morocco team Bilal. Abdelrazek will play as a center. Hassan will play on the left side of the center. تشكيل منتخب المغرب: عبد الرازق في المنتصف، حسن على اليسار، بلال على اليمين. اعتقد ان احنا هنشوف مباراة ممتعة. Should be an exciting game. من فضلكم يا جماعه لو الصوره واضحه دلوقتي يا ريت حد يكتب لنا الصوره واضحه، لان احنا كنا بنعمل تعديل في الموبايل ودلوقتي اعتقد الصوره واضحه. Now I think the image is clear and the sound is clear. We will see who will start with the ball. نشوف دلوقتي مين هيبدأ باللعب. الكرة مع المغرب سنتر.
So Morocco will start with the ball. Abdelrazak has the ball. كرة مع عبدالرازق. عبدالرازق اداها لبلال. بلال now bounces the ball towards العربي. عبد الحليم العربي gave it to سمير. كرة مع سمير. سمير بالحويشات. He sent it out. ألقاها خارج الملعب. كرة مع المغرب. بلال. بلال has the ball now. بلال bounces the ball. ينطط الكرة ناحية مكران. مكران دلوقتي مع الكرة. مكران has the ball. مكران bounces the ball really high. عبدالرازق saved it. عبدالرازق تصدى للكرة من مكران اداها لحسن. حسن now has the ball. حسن bounces the ball towards العربي. العربي saved it and blocked it out. عبد الحليم العربي. الكرة دلوقتي مع مكران. مكران now has the ball. give it to سمير. سمير now will play. الكرة مع سمير. officials time out. noise. noise. The ball returns to Algeria now. الكرة ترجع للجزائر. ترجع لسمير مرة أخرى. سمير now has the ball. سمير bounces the ball. بلال. It was a very strong ball. He saved it بلال. بلال صد الكرة. بلال يلعب. بلال. مكران. جول. مكران أحرز الهدف الأول. بنحاول نعدل الصورة. So Mukran scored the first goal. It's out. Hassan played this ball and it's out. Mukran saved the ball. It's blocked out. مكران أخرجها خارج الملعب. الكرة دلوقتي مع مكران. مكران has the ball. Abdelrazak played that ball and it went out of the court. الكرة خرجت من الملعب. خرجت من الملعب من عبدالرازق من فريق المغرب. الكرة دلوقتي مع مكران. مكران now has the ball. مكران played it towards بلال. بلال هو اللي صدها. بلال saved it. gave it to عبدالرازق. عبدالرازق gave it to حسن. حسن bounces the ball towards سمير. سمير saved it. الكرة دلوقتي مع سمير. سمير كرة قوية جدا صدها بلال. saved by بلال. bounces the ball towards العربي. حليم العربي gave it to مكران. اداها لمكران. مكران دلوقتي مع الكورة. مكران خارج الملعب. send it out of the court. now Abdelrazak has the ball. give it to حسن. حسن دلوقتي مع الكورة. حسن released the ball outside. now the ball returns to Algeria. Abdelrazak saved it. It's blocked out. العربي saved it. give it to مكران. Okay, we will fix the photo now. Sorry. مكران saved the ball.
Mukran plays the ball. It's out. نمسكه نمسكه Okay. عشان هي كانت مقفوله ما اعرفش يتفتح تاني. Okay, انت بقى. Now the ball with Mukran. Mukran gave it to Samir. Samir now is ready to play it. He bounces the ball. It's saved by Hassan. Hassan أنقذ الكرة. Blocked out. حسن دلوقتي مع الكرة. حسن will play it. حسن released the ball. It's blocked out. تم صد الكرة. سمير دلوقتي مع الكرة. سمير now has the ball. He bounces the ball. بلال saved it. صدها بلال. بلال اتجاه مكران. مكران صدها. مكران now has the ball. مكران. حسن saved it. Give it to عبد الرازق. كرة مع عبد الرازق. رازق towards العربي. العربي saved it. It's blocked out. حليم العربي. مكران مع الكرة. مكران يرمي كرة قوية تجاه عبد الرازق. عبد الرازق give it to حسن. عبد الرازق bounces the ball. It's a long ball penalty. عبد الرازق يرتكب خطأ. long ball. So it's a penalty and Samir will play it now. عبد الرازق will defend. سمير هيلعب الكرة وعبد الرازق يتصدى لضربة الجزاء. سمير كرة قوية جدا. هدف. جول. to Algeria 0 Morocco. Now the ball with Hassan. Hassan. Mukran saved it. عبد الرازق now released the ball towards Mukran. Mukran saved it. So the result now is 2-0. Then now the ball with Mukran. الكرة مع مكران اداها لسمير. سمير بالحواشات. سمير releases the ball very strong. And it's a goal. 3-0. Bilal now has the ball. Bilal bounces the ball. But it's not accurate. ما كانتش دقيقة أبدا وخرجت خارج الملعب. مكران دلوقتي الكرة رجعت له. Now the ball with مكران. مكران bounces the ball towards عبد الرازق. عبد الرازق صد الكرة. عبد الرازق هيلعب. عبد الرازق released. No. Towards مكران. مكران replies quickly. عبد الرازق saved it. Blocked out. Very good. صراحة الكرة رايحة جاية بمنتهى السرعة والقوة. بلال دلوقتي للأسف كرة غير دقيقة خارج الملعب. He bounces the ball but it's outside. مكران now has the ball. مكران bounces the ball towards عبد الرازق. عبد الرازق saved it. Gave it to Hassan. Hassan bounces the ball towards مكران. العربي saved it. أنقذها عبد الحليم. العربي هو اللي شاط. صدت. It's out. مكران دلوقتي مع الكرة. مكران now has the ball. عبد الرازق saved it. Blocked out. Now the ball with Bilal. Bilal bounces the ball towards العربي. Very dangerous ball but العربي controlled it. العربي سيطر عليها بمنتهى الدقة. سمير دلوقتي بيلعب. Blocked out by عبد الرازق. عبد الرازق أنقذ الكرة دي من سمير.
الكرة دلوقتي مع حسن. حسن هيلعب بسرعة أعتقد. لا، خد وقت. He released the ball out of the court beside the left post. خرجها خارج الملعب من ناحية اليسار. الكرة رجعت لسمير. سمير now has the ball. He bounces the ball towards عبد الرازق. عبد الرازق saved it. عبد الرازق bounces the ball towards مكران. العربي saved it. كانت خطيرة جدا. حليم أنقذها. العربي هيشوط. شاطها فعلا. جول. عبد الحليم scored a goal. scored the fourth goal for Algeria. عبد الحليم أحرز الهدف الرابع للجزائر. 4. المغرب 0. So it's 4-0 now. بلال plays the ball. العربي saved it. مكران now has the ball. مكران bounces the ball towards حسن. حسن saved it. حسن هيلعب ناحية العربي. العربي صدها. اداها لسمير. سمير now has the ball. He releases the ball. عبد الرازق saved it. And it hardly went out of the court. Time out. Morocco. انا مش عارف ده ممكن يثبت عشان تثبت هي التليفون بالعرض ولا لا. اعملوا عرض. مش انت عملت كده؟ It's out of the court by Mukran now. الجونين مش باينين. كويسين. اوكي امسكيه بقى. ماشي خلاص. امسكيه. حسن. حسن now plays the ball. العربي العربي saved it. Give it to سمير. دلوقتي سمير مع الكرة. سمير very strong ball by سمير. كرة قوية جدا من سمير. بلال صدها. بلال مع الكرة. يرجع الكرة بسرعة. يشوطها ناحية العربي. عبد الحليم العربي صدها. حليم العربي has the ball. He releases the ball. A very strong ball towards بلال. بلال saved it. Went to عبد الرازق. عبد الرازق gave it to حسن. حسن now has the ball. He will play it now. Went to العربي. العربي gave it to سمير. سمير مع الكرة دلوقتي. سمير هيلعب. سمير bounces the ball. It's really strong. عبد الرازق saved it. انقذها عبد الرازق. كرة مع عبد الرازق. عبد الرازق يلعبها ناحية العربي. العربي صدها. حليم العربي gave it to مكران. مكران now is ready to play. مكران. حسن saved it. حسن انقذها. حسن bounces the ball towards العربي. العربي gave it to سمير. اعطاها لسمير. سمير مع الكرة دلوقتي. سمير بيلعب كرة قوية جدا. عبد الرازق صدها. officials time out noise. وقت مستقطع بسبب الضوضاء. كرة مع بلال. بلال. مكران صدها. مكران saved it. Now مكران plays the ball out of the court. خرجت خارج الملعب. ترجع الكرة تاني لفريق المغرب. عبد الرازق مع الكرة. عبد الرازق has the ball now. He bounces the ball. مكران saved it. مكران replies quickly. مكران يرجع بسرعة. يشوط بسرعة. راحت لحسن. حسن دلوقتي. حسن bounces the ball. Oh
It's a goal. يبقى الهدف كما طلب مكران. مكران أبلغني شخصيا إن لما يدخل فيه هدف أقولها بالعربي. So Mukran couldn't save it and it jumped over his body. The result now is 3-1. Sorry, 4-1. Now the ball with Samir. مفارقة غريبة الصراحة. لسه بس من 10 دقايق مقابل مكران تحت بيقول لي لما يدخل فيها هدف قولها بالعربي. سبحان الله. قلت له بعد الشر. هو طلبها ونالها. سبحان الله. Now they are cleaning the floor. الملعب بيتم تنظيفه دلوقتي من العرق. الكرة دلوقتي مع سمير. سمير has the ball now. He played the ball towards Bilal. Bilal saved it. Bilal threw the ball, a very fast ball. العربي could save it. دلوقتي العربي صد الكرة من بلال. العربي bounces the ball. Bilal saved it. Now the ball is with Abdelrazek. Abdelrazek bounces the ball again. مكران blocked it out. مكران خرجها المرة دي. النتيجة كما هي 4-1. The result now is still 4-1. The ball now is with Mukran. Mukran bounces the ball. Very strong ball towards Hassan. Hassan saved it. الكرة دلوقتي مع حسن. أنقذ الكرة من مكران. He bounces the ball towards العربي. العربي saved it. العربي gave it to سمير. سمير دلوقتي مع الكرة. سمير bounces the ball towards حسن. حسن saved it. حسن صدها. حسن blocked out. حسن لعب الكرة خارج الملعب. الكرة رجعت مكران. مكران now has the ball. مكران will play it now. It's a goal. Hassan couldn't save this ball from Mukran. It went very quickly to the back of the net. So the result now is 5-1. النتيجة الآن 5-1. مكران أحرز هدف الخامس. الكرة دلوقتي مع حسن. حسن now has the ball. حسن bounces the ball towards العربي. العربي saved it. العربي gave it to Samir. Samir now is ready to play. Samir from the left side. He releases a very strong ball and it's a goal. Really strong. 6-1. Algeria 6 Morocco 1. يحرز سمير الهدف السادس. عبد الرازق مع الكرة. It's officials time out for noise. There's a problem here with the microphones. عبد الرازق bounces the ball towards مكران. مكران أنقذ الكرة. مكران جاهز للهجوم. مكران كرة قوية جدا ولكن خارج الملعب. كرة مع حسن. حسن now has the ball. Blocked out by مكران. مكران plays on the right side. كرة دلوقتي مع مكران. اداها لسمير. سمير دلوقتي جاهز للشوط. سمير يرمي كرة قوية جدا على الأرض. جول. سمير مميز جدا بكوره الزاحفة على الأرض. So Samir scores the 7th goal for Algeria. Now the result is 7-1.
Morocco now has the ball. Bilal gave the ball to عبد الرازق. الكرة مع عبد الرازق. عبد الرازق bounces the ball towards مكران. مكران blocked it out. مكران أخرجها. الكرة دلوقتي مع مكران. مكران releases the ball towards عبد الرازق. عبد الرازق saved it. اداها لبلال. gave it to بلال. بلال threw it towards مكران. مكران saved it outside. خرجت خارج الملعب. مكران يرمي كرة سريعة جدا. الكرة مع مكان. الكرة دلوقتي مع مكران. اداها لسمير. سمير يرمي كرة قوية جدا. جول. سمير يحرز الهدف الثامن. جول ألجيريا 8-1. Now the ball is with Bilal. Bilal threw it towards Samir. Samir saved it. Samir now has the ball. Samir will play it. Bilal couldn't save it from Samir. Samir is putting pressure on them. والنتيجة دلوقتي أصبحت 9-1. سمير ما شاء الله الهدف التاسع. كرة مع عبد الرازق. عبد الرازق يلعب دلوقتي. عبد الرازق now plays the ball towards العربي. العربي saved it. العربي plays the ball. Hassan blocked it out. So it's blocked out. The ball now with Hassan. الكرة دلوقتي مع حسن. حسن في الناحية الشمال. He bounces the ball towards العربي. العربي saved it. Gave it to سمير. سمير دلوقتي مع الكرة. سمير has the ball. سمير a very strong ball. بلال saved it. بلال أنقذها. بلال شاط ناحية سمير. سمير صد. نهاية الشوط الأول. So it's half time. And the half time score is 9-1. مش عارف. كان الصورة شغالة؟ خلينا بقى. بس خلينا بدل ما نقعد نعيد ونزيد. الجولين باينين. انا بقيت اعمل ايه؟ بص بقى امسك ودي يمين ودي يمين. خلاص ماشي. اوكي.
And we see now that Algeria needs to make substitution. Now the second half will start. الشوط الثاني هيبدأ حالا. سكور الشوط الأول كان 9-1. The halftime score was 9-1. Now Algeria plays. Mukran has the ball. Officials time out before he plays the ball. قبل مكرم ما يلعب الكرة الحكم صفر. خد يا ماما. الكرة دلوقتي مع مكران. So مكران will start again. مكران يبدأ مرة أخرى الشوط الثاني. مكران يرمي كرة قوية للسنتر. عبد الرازق صدها. عبد الرازق saved it. عبد الرازق bounces the ball towards مكران. مكران saved it and it's blocked out. عبد الرازق يرد على مكران ومكران يخرجها بره الملعب. الكرة ترجع تاني للجزائر. مكران اداها لسمير. سمير هو اللي هيلعب دلوقتي. سمير now will play. سمير released a very strong ball. بلال saved it. بلال replies with the bounce ball. مكران saved it. مكران يصد الكرة يديها للعربي. العربي هيوصلها بدوره. لا العربي يلعب. العربي يرمي الكرة. عبد الرازق صدها towards عبد الرازق. عبد الرازق saved it. عبد الرازق now will play. عبد الرازق play it out of the court beside the right post بجانب القائم الأيمن. راحت لمكران. مكران now has the ball. مكران plays a very strong ball towards عبد الرازق. عبد الرازق saved it. اداها لحسن. gave it to حسن. حسن راحت العربي. العربي يجري ورا الكرة بسرعة يديها لمكران سريعا. give it to سمير quickly. سمير plays quickly. عبد الرازق saved it. عبد الرازق now give it to بلال. بلال releases the ball out of the court. Yes. بلال استعجل وخرجها بره الملعب. الكرة رجعت لسمير. سمير now has the ball. سمير كرة قوية جدا. A very strong ball by Samir and it's a goal. So the result now is 10-1. Algeria 10. Algeria is asking for a substitution, but it's not done till now. بلال bounces the ball. بلال يلعب كرة ناحية مكران. مكران يخرجها بره الملعب. Now so out number 5 in number 6 in Algeria. مكران خارج من الملعب. هينزل مكانه جلال شناوي رقم 6. So number 5 is out. Number 6 is in Algeria. جلال شناوي. Algeria controls the game. طبعا الجزائر مستواها أصبح أعلى كثيرا من جميع فرق القارة. الكرة دلوقتي مع سمير. سمير now has the ball. سمير played. gave it to بلال. بلال played the ball towards عبد الرازق. عبد الرازق saved it. gave it to بلال. بلال releases the ball towards جلال. officials time out for noise. في ضوضاء في الملعب. كرة دلوقتي مع جلال. جلال هيلعب. جلال towards بلال. بلال saved it. بلال bounces the ball out of the court. بلال حدف الكرة لكنها خارج الملعب. الكرة مع سمير. سمير هيلعب. سمير bounces a very strong ball. It's an amazing goal. The 11th goal. Game. So it's over. The final is over. The result 11-1. Congratulations Algeria, the championship of Africa. Now the Algerians, yes, they are celebrating.
because they are the champions of the continent. So Algeria will represent Africa in the Paralympic Games in Tokyo. Yes, he deserves it. All of them deserves it. ألف مبروك لمنتخب الجزائر. منتخب الجزائر الشقيق يفوز بالمباراة النهائية بنتيجة 11-1 على منتخب المغرب الشقيق. ألف مبروك لأبطال الجزائر. إذن الجزائر في طوكيو لتمثل العرب وأفريقيا إن شاء الله. كل التوفيق لكل المنتخب الجزائري. كل التوفيق لجميع الأصدقاء من الجزائر والمغرب. المغرب بتهني فريق الجزائر. So now we reached the end of the African Championship here in Port Said, Egypt 2020. Thank you for joining us. Voice over by Hazem Zaki and Iman Talal. Thank you, Iman.